بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حديثنا سيكون عن حقوق العلماء، وقبل أن نبدأ لابد أن نعرف من هم العلماء. العلماء هم أعلم الناس بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وبمقاصد الشرع وأحكامه. والعالم هو من يخشى الله تعالى بعلمه ويعمل بعلمه الذي علمه من كتاب الله ومن سنة نبيه. وقيل العالمون هم الأبرار، هم المتقون، هم الذين يقصدون بعلمهم وجه الله تعالى. وقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث أن العلماء هم ورثة الأنبياء، فهؤلاء هم العلماء الأجلاء الفضلاء. ثانيا، مكانة العلماء وفضل العلماء. العلماء كما ذكرنا هم ورثة الأنبياء، وهم نور الله في الأرض، وهم النجوم في السماء، وهم منارات الأمم. أعلم الناس بالله عز وجل هم العلماء، لذلك هم أكثر الناس خشية لله. يقول الله جل وعلا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء، وهذا دليل كبير وعظيم على عظم مكانتهم ومنزلتهم. وأخبرنا أيضا المصطفى صلى الله عليه وسلم أن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. حينما يصبح القمر بدرا تضيء السماء ولا يرى إلا هذا البدر، إنهم العلماء وهذا هو مكانتهم. نتحدث عن حقوق العلماء. العلماء لهم حقوق كبيرة على أمة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى المجتمعات. أول هذه الحقوق حبهم والإحسان إليهم وتقديرهم وتوقيرهم واحترامهم وجعل لهم المكانة الكبيرة في المجتمع. ثانيا، أن نتعلم منهم وأن نستمع إليهم وأن نأخذ منهم العلم وأن نطلبه منهم وأن نتفقه على أيديهم. ثالثا، من حقوقهم علينا أن نسألهم فيما يشكل علينا من أمور ديننا، فعبادتنا لابد أن تكون على بصيرة، فنأخذها من العلماء العارفين الأجلاء. رابعا، حسن الظن بهم وإعذارهم عند اجتهادهم، لأن العلماء هم بشر يصيبون ويخطئون، فلا بد أن نعذرهم في خطئهم وأن نشكرهم على قولهم الحق. خامسا، الدعاء لهم، أن ندعو الله عز وجل لهم بالتوفيق والسداد، وأن نترحم على ميتهم، وأن ندعو لهم أن يطيل الله أعمارهم في طاعته جل وعلا، فهو حق لهم علينا لمكانتهم ولعلمهم. سادسا، من حقوق العلماء الدفاع عنهم وعدم السماح بغيبتهم أو سبهم أو انتقاصهم من أي شخص، لأنهم بشر كما ذكرنا يصيبون ويخطئون، ولأن لحوم العلماء مسمومة فينبغي احترامهم وتقديرهم. وأخيرا، في حديثنا عن حقوق العلماء، المجتمع المسلم بحاجة ماسة للعلماء الربانيين الذين يقولون الحق والذين ينفعون الناس والذين يدلون الناس إلى ما فيه نفعهم في دنياهم وأخراهم. لذلك لابد للمجتمع أن يشعر بحاجته للعلماء وأن يحترمهم وأن يوقرهم وأن يسعى للاستفادة منهم. كذلك أن نربي أبناءنا على حب العلماء وتوقيرهم، وأن نعلمهم مكانتهم في الأمة، وأن نقص عليهم من قصص السلف وعلماء الأمة الذين كان لهم مواقف عظيمة
في نصرة هذا الدين وتعليم الأمة. العلماء هم ورثة الأنبياء وهم أصحاب المقام الرفيع. نسأل الله أن يحفظ علماءنا وأن يوفقهم لما يحب ويرضى، وأن يرحم موتاهم، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.